السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن رسالة ونصائح إلى كل فائز وفائزة معنيون بالقرعة العشوائية الأمريكية، وبالطبع محددة مواعيدهم إن شاء الله عما قريب. ونؤكد الذين طلعت أرقامهم في النشرات السابقة وفي النشرة الحالية أي النشرة الأخيرة، ونؤكد على الذين ملفاتهم جاهزة للمقابلة بالسفارات الأمريكية. بالطبع كل فائز وفائزة منكم معنيون بالموعد والمقابلة يمرون بإجراءات استباقية قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، ومؤكد يجب على هؤلاء الفائزين المعنيين بالمقابلة أن يقوموا بطلب وثائق مهمة مطلوبة منهم لإرفاقها معهم في الملف يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. وأكيد أن هذه الوثائق تطلب لدى المصالح المعنية من طرف الفائز ببلده الأم. وهنا نقصد بأنه الفائز والفائزة يطلبون وثائق مهمة مطلوبة منهم من طرف السفارة الأمريكية. بالطبع هذه الوثائق يتحصل عليها المعني بالأمر أي الفائز أو الفائزة من الإدارات أو المصالح التي تقوم بتسليم الوثائق الرسمية على حسب كل فائز وظروفه الاجتماعية، سواء عازب أو متزوج أو مطلق إلى غير ذلك من الوثائق الأخرى كشواهد دراسية إلى غير ذلك، واللائحة الطويلة. إذن بالنسبة للوثائق المطلوبة منكم والتي سوف تستلموها من الإدارات المعنية ببلدكم الأم، يجب التأكد عند استلامها. بالطبع تتأكدوا من صحتها، أي تستلموها خالية من الأخطاء. زائد هذا يجب عليكم أن تقوموا بترجمة الوثائق المهمة لدى مكتب ترجمة محلف مقبول لدى السفارة الأمريكية. ونؤكد كذلك عند ترجمة هذه الوثائق يجب التأكد من صحتها، أي نتحقق من الترجمة ونتأكد من خلوها من جميع الأخطاء، لكي لا تجدوا عرقلة يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه خطأ واحد تستهينوا به ممكن أنه يكلفكم الكثير والكثير، وممكن بسبب خطأ بسيط تقع في المحظور وسوف تندموا على عدم مراجعة ملفكم بالكامل قبل المقابلة. وكذلك نؤكد بعدم نسيان ولو وثيقة واحدة، لأنه الخطأ والنسيان الذي يتعلق بالوثائق في حالة وجوده في ملفاتكم يوم المقابلة سوف يتسبب لكم في مشكل كبير، لأنه الوقت المتبقي لإجراءات استقبال المواعيد والمقابلات اقترب من نهايته. وكذلك أكدنا سابقا بأنه نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تخص فائز DV24 سوف تنتهي في شهر 9 المقبل، أي شهر سبتمبر من سنة 2024. نفرض أنه مثلا أنت كفائز أو أنت كفائزة انتقل أحد منكم إلى إجراء إداري بسبب من هذه النقاط التي وضحناها لكم، وقد تعرقل مسار الحصول على الفيزا يوم المقابلة. ممكن لهذا المشكل يدخلكم في متاهة الانتظار، وممكن هذا الانتظار الوقت ليس لصالحكم، لأن الوقت المتبقي قليل، وسوف تنصدموا
في عدم النجاح والحصول وإتمام الإجراءات ما بعد الإجراء الإداري للحصول على الفيزا. إذن حذاري حذاري من الوقوع في الأخطاء والنسيان المتعلق ولو بوثيقة واحدة. بالطبع أكدنا ونصحنا وأنظرنا بكل ما هو مهم لتجاوز هذه المشاكل. نقوم بمراجعة الوثائق هل هناك أخطاء، وكذلك نقوم باصطحاب جميع الوثائق بدون نسيان ولو وثيقة واحدة. هذا سوف يمهد لكم الطريق السالك السوي يوم المقابلة للحصول على الفيزا بدون أنه تنصدموا بمشكل من ضمن المشاكل المذكورة، وهذا كله سوف يسهل عليكم الحصول على الفيزا بدون مشكل، أي أنكم تضبطوا وتتحققوا من الملف الذي يخصكم ومراجعة كل وثيقة على حدة واصطحاب جميع الوثائق المطلوبة منكم بدون نقص، وإن شاء الله نضمن لكم الحصول على الفيزا بدون رفض، لأنه ممكن للبعض منكم يقع في مسببات الرفض، ممكن بقصد وممكن بدون قصد، لأن الوقت المتبقي أصبح قريب من نهايته. رغم انتقالكم إلى إجراء إداري ممكن أنكم لن تتداركوا الوقت، ممكن رفض الفيزا لكم مباشرة يوم المقابلة. إذن نؤكد الرجاء، الحذر الحذر في الوقوع في كل ما هو يعرقل لكم مسار إتمام إجراءاتكم المتعلقة بالموعد والمقابلة المحدد لكم أمام ضابط الهجرة بالسفارة الأمريكية. ننتقل إلى الفحص الطبي. إذن بالنسبة للفحص الطبي نؤكد على الذين تحصلوا على موعد مع الطبيب، ننصح لكي تستلموا ملفكم بعد الفحص الطبي مباشرة، للنصيحة لكي لا تؤخروا إجراءاتكم المتعلقة بالحصول على الفيزا. هذا كله سوف يخدم مسار الموعد والمقابلة المحددة لكم بالسفارة الأمريكية. ونؤكد بالنسبة للذين وجدوا ضغطا على عيادة الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية ولم يتحصلوا على موعد معه، فممكن لكم إتمام مقابلتكم المحددة بالسفارة الأمريكية بدون أن ترفقوا معكم الملف الطبي. بالطبع الملف الطبي أنتم لم ترفقوه لأن هناك سبب، وهذا السبب استدعى منكم أن تقوموا بإتمام إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية، ثم من بعد ممكن أنكم تقوموا بالفحص الطبي. هذا ليس بالمشكل، وممكن أن تشتغلوا عليه في حالة أنه وجدتم ضغطا عند الطبيب، لأنه لا يمكن أنكم مثلا يعني موعد المقابلة محدد لكم بالسفارة الأمريكية وتتأخروا وتتعطلوا على السفارة الأمريكية. إذن في حالة أن الطبيب عليه ضغط ممكن أنه إن شاء الله تقوموا يعني بالإجراءات المهمة التي تتعلق بإجراءات مقابلة بالسفارة الأمريكية، ومن بعد ممكن أنكم تقوموا إن شاء الله بإجراءات الفحص الطبي، ومن بعد ترسلوا يعني الملف إلى السفارة الأمريكية لأجل إتمام يعني إجراءات الحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد من جديد بالنسبة لأخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية، في حالة لم تتحصلوا على الموعد معه فممكن لكم إتمام مقابلتكم بالسفارة الأمريكية بدون الملف الطبي، ولكن عليكم أن تتأكدوا أو تؤكدوا على الطبيب بأن الوقت المتبقي هو قليل لنهاية إجراءات DV24، ويجب أنكم تقوموا بالفحص الطبي لأجل استلام الفيزا قبل نهاية إجراءات استقبال الموعد والمقابلات في سبتمبر المقبل من سنة 2024. وبالطبع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية سوف يلبي لكم الطلب، لأنه يعرف جيدا بأنه المدة المتبقية لكم أنتم كفائزون لإتمام إجراءات الحصول على الفيزا هي أسابيع
قليلة وسوف تنتهي، وسوف يحدد لكم الطبيب الموعد عن قرب لأجل الفحص الطبي، لأن عمل الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية هو التنسيق المحكم بينه وبين السفارة الأمريكية لأجل تلبية متطلبات الفائزين في أقرب وقت وفي أحسن الظروف. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة للتأكيد. إذا أكدنا نقاط مهمة عن أخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية، ووضحنا نقاط مهمة على الذين ممكن أن يجدوا مشكل في عدم التحصل على موعد مع الطبيب، ووضحنا الإجراءات التي ممكن الاشتغال عليها. فاعملوا على هذه النصائح وإن شاء الله أموركم تمر بسلام لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا. أما الذين لم يجدوا مشكل في الحصول على موعد مع الطبيب، فهؤلاء ممكن تسلم الملف الخاص بكم ما بعد الفحص الطبي مباشرة، وتقوم بإرفاق الملف الطبي معكم يوم المقابلة، وإن شاء الله أموركم تمام وبخير. وللخلاصة، أكدنا لكم على هذه الإجراءات الاستباقية قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، وكذلك لكي تعرفوا ما هو المطلوب منكم وما هي الأشياء التي لازم أن تنتبهوا وتلتفتوا لها لكي لا تقعوا في المحظور، لأن الوقت يسير بسرعة ولن يتبقى إلا القليل من الأيام أو الأسابيع وسوف تنتهي إجراءات ديفي 24. وكل هذه النقاط التي تطرقت لها كإجراءات استباقية قبل الموعد والمقابلة هي كرسالة وكنصائح لكم لكي لا تجدوا عرقلة في الحصول على الفيزا إن شاء الله يوم الموعد والمقابلة، ولكي لا تقعوا في المحظور، لأنه إذا وقعتم في الخطأ ونسيان وثائق ولم تشتغلوا على هذه الإجراءات بحذافيرها، هذه الإجراءات الاستباقية هي مهم ونؤكد لازم الاشتغال عليها بضوابط. وممكن أنه في حالة لم تضبطوا أوراقكم فممكن أنكم لن تتحصلوا على الفيزا، وهذا لا نريده لأي فائز أو فائزة منكم، ونتمنى لكم جميعا التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا في القناة، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.